الحمد لله. المهم هذا الفيديو هذا غير واحد passion هنايا والسهله، فهمتي؟ والله واحد passion، نشوفوا الاجواء كيفاش عامله. الاجواء ديال البحر هي هذه، خصوصا في هذه الساعة هذه. نريحو شوية. المشكلة الا ريحت هنايا الدنيا مفزقه. سبحان الله، موج وآمل اخي الموج، الضربة د الموج كتبقى العام كامل، سنين كاملة من اللي بدات الدنيا كتجي موجة وكتمشي موجة، عاود كتمشي موجة وتجي موجة أخرى، وكل موجة مبدلة على موجة. هاد المنطقة هادي عندها بحر ديالها شوية د الحجر ماشي د الرمل، وهذاك الشيء ما كاينش السياحة بزاف، منطقة حجرية ماشي رملية. وهادشي اللي كاين. ايوا تبارك الله عليكم، كنتمناو تكونوا سمعتوا شوية د البحر ديال اسبانيا. ايوا والله يوفق للجميع، والله يعطي كل ما كيتمنى يا خويا. الله تعالى تبارك يوفق كل واحد.